بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أهلا بكم في قناة ميليتري انسكوب. أمريكا ليها 3 أعداء في العالم كله: روسيا والصين وكوريا الشمالية. اشمعنى الصين أول أعدائها والباقيين في المرحلة الثانية بعد الصين؟ حلقة النهاردة مميزة، تابعونا للآخر. ولو مهتمين بالمجال العسكري والمجال السياسي اعملوا اشتراك ونبدأ على بركة الله. اولا بالنسبه لكوريا الشماليه، دي دوله منعزله عن العالم تماما. سقف طموحاتها هي السيطره الابديه على شعبها وتوارث النظام الحاكم السلطه، غير ان قائدها مجنون ومع الاستفزاز الامريكي ممكن يستخدم السلاح النووي وتبقى كارثه في العالم كله. وبالنسبه لروسيا فهي قوه عسكريه ضخمه وتعتبر عدو حقيقي للولايات المتحدة، لكن من ذكاء بوتين انه دايما بيعطي امريكا احساس الريادة قدام العالم كله. وزي ما قلنا في حلقة كواليس مقابلة بوتين وبايدن، قلنا ان بايدن وصف بوتين بالقاتل. هل طلع بوتين هدد بضرب امريكا؟ هل وصف بايدن بالقاتل او اي وصف تاني؟ لا، بالعكس تماما. طلع بوتين في فيديو هادي وبيتكلم بابتسامة وبيتمنى دوام الصحة لبايدن كمان، رغم ان امريكا بتعتبر روسيا عدو صريح. لكن الدبلوماسية بتاعت بوتين وكمان الاقتصاد الروسي مش بقوة الاقتصاد الامريكي، ده بيخلي روسيا في المركز الثاني بعد الصين. طيب ليه الصين في المركز الاول في العداوة مع امريكا؟ الصين اكتر دولة طموحة في العالم كله وعينها دايما على مكان امريكا، يعني تبقى رقم 1 في العالم. طبعا هتقول لي روسيا عندها نفس الطموح. ايوه عندها نفس الطموح، لكن مش نفس الامكانيات الموجودة في الصين. تعرف ان الصين في 2017 كانت اكبر اقتصاد في العالم، والاقتصاد الكبير يعني تطوير في البحث العلمي، يعني صناعة، يعني اكتفاء ذاتي، يعني سيادة متزايدة في المنطقة وبعدها على العالم كله. الصين قطاعها الدفاعي قادر على توفير أسلحة حديثة بتكلفة قليلة بسبب القاعدة الصناعية الأكبر بكتير من أمريكا. ونروح بعيد ليه؟ مقاتلة الجي 20 الشبحية اللي من الجيل الخامس كلف البرنامج بتاعها الصين 4.5 مليار دولار، وبرنامج F-35 كلف أمريكا 55 مليار دولار، رغم العيوب والمشاكل اللي فيه اللي اتكلمنا عنها. المهم أمريكا لقيت إن فيه تنين صيني قادم هياكل العالم كله ومحدش هيقدر يوقفه، ولا اقتصاديا ولا عسكريا. راحت أمريكا عملت إيه؟ أنشأت قوة عسكرية تقدر ب 400 ألف جندي في منطقة آسيا والمحيط الهادي لاستهداف الصين. وأمريكا مستنية بفارغ الصبر قيام حرب بين الصين وتايوان علشان تتدخل عسكريا بحجة إنها بتطبق القانون الدولي. وعلشان كده تلاقي القوات الأمريكية متمركزة في بحر الصين ومنتظرة إشارة للهجوم. تعرف إن أمريكا عملت تحالف مع الهند شبيه بتحالف حلف الناتو، وكل ده علشان الصين وروسيا يبقوا معزولين عن العالم. ما تستغربش لما تلاقي الهند عندها F-35 وممكن تشتري الهند S-400 من روسيا وأمريكا ساكتة عادي، لأن المهم عند أمريكا هو السيطرة على الصين ومش مهم قانون كاتسا دلوقتي. أمريكا حاليا بتشتغل لمحاصرة الصين عسكريا تماما في 2024، وهيتم نشر صواريخ هايبرسونيك في نفس العام. وهتأسس أمريكا لواءين للعمليات السيبرانية في 2028 ضد الصين. الولايات المتحدة بتعتمد حاليا على بناء تحالفات لمحاولة الحفاظ على توازن القوى في المنطقة بالشكل اللي يخدم المصالح الأمريكية والغربية. ومع ذلك فإن غالبية الدول في المنطقة بتعطي أهمية للعلاقة التجارية مع الصين مقارنة بالولايات المتحدة، ودول كتير مش عاوزة تدخل في عداء مع الصين على الرغم من الضغوط الغربية الكبيرة. فاكرين في حلقة F-35 للإمارات وشرط أمريكا لتسليم F-35 إن الإمارات تستغنى عن شركة هواوي الصينية؟ وحتى الآن الإمارات لم تلغي العقد مع هواوي. الصين بتتطور وأمريكا بتحاول تحاصرها، وروسيا بتبص للمشهد من بعيد. والله أعلم المستقبل مخبي إيه. سلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.